Hello my dear students، أهلا بيكم حبايبي الحلوين Primary 4 في حلقة جديدة ودرس جديد من دروس الماث. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على Performing Tasks اللي هي المهام الأدائية. المهام الأدائية دي من الحاجات المهمة جدا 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 لأن عليها 35 marks. طيب المهام الأدائية أو performing tasks ديت هما 6 tasks. هتلاقي في تاسك واحدة هي اللي جاية لك. طيب تعالى كده نشوف ايه التاسكس اللي علينا، وعاوزك تركز كويس جدا في كل اللي هنقوله النهاردة. طيب نمبر 1 دي تاسك نمبر 1. بيقول لي هنا ايه؟ بيديني باراجراف التايتل بتاعته Numbers and Statistics. The Egyptian country spends on many projects in the field of roads to facilitate traffic. It also spends on constructing bridges and tunnels on the middle road in Helwan an amount of 2,750,000 pounds. فأنا هنا الجيفن عندي باراجراف. الباراجراف ده هو not important ان انا اكون فاهم الباراجراف ده كويس قوي، يعني مش شرط ان انت تكون فاهم كل الوردز اللي في الباراجراف وتبقى فاهم الباراجراف ده بيتكلم عن ايه. انا اهم حاجة عندي هي ازاي تعمل solving للكويشنز اللي على الباراجراف. طيب ممكن نوضح كده بس الباراجراف ده بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن الحكومة المصرية بتعمل spend لمشاريع كتيرة عشان تعمل إصلاحات في الترافيك بتاعنا في المرور، ومن خلال إن هي بتبني طرق وكباري وأنفاق. وده كان واضح جدا في الطريق الأوسطي اللي كان في حلوان اللي كلف الدولة 2,750,000 باوند. طيب هل أنا محتاج إن أنا أكون فاهم الباراجراف ده؟ بأكد تاني لأ، مش مهم. طيب تعالى كده نشوف الكويشنز اللي عندنا. Question number 1 بيقول لي complete. Put the number 2,750,000 in the place value table. يعني أنا هنا عامل لك place value table وعاوزك تحط لي الديجيتس دي في ال correct place. فالزيرو ده once يبقى هنا put 0. النكست زيرو ده tens put 0. next زيرو ده 100 يبقى put 0 in 100. next زيرو ده 1000 يبقى put 0 in 1000. ال 5 is 10,000 put 5 in 10,000. ال 700,000 يبقى 7 in 100,000. ال 2 مليون يبقى ال 2 in مليون. كده انا عملت ايه؟ عملت الديجيت بتاعت النمبر دي في الكوريكت بليس بتاعها، في البليس فاليو بتاعتها. اوكي؟ طيب تعال نشوف question 2. The decomposed form for 2,750,000. يعني أنا عاوز أعمل decompose. الdecompose إن إحنا بنعمل times or 10, 100,000, million times 1. أوكي؟ according to the place value. يبقى إحنا بنشوف البليس فاليو بتاعت الديجيت وبنشوف هنعمل times what. فهنا أنا عندي ال 2 دي مليون، يبقى هعمل 2 multiply ال 1 مليون اللي هو ال 6 zeros بتاعتي. بعد كده هعمل بلس ال 7 هنا in 100,000 يبقى 7 multiply ال 100,000 and then ال 5 10,000 يبقى 5 multiply ال 10,000. كده finished. ليه يا مستر finished؟ لأن ال 1000 وال 100 وال 10s وال ones all of them zero. اوكي؟ طيب تعالى كده نشوف ال next question. Next question number 3. He asked me if the length of the ring road around Greater Cairo is 100 kilometer. برضو أنا محتاج أبقى فاهم دول؟ لأ، اللينس بتاعت الرينج رود ده هو ب 100 كيلومتر. its length in meter. يبقى هو هنا عاوز يعمل convert from kilometer to meter. all of us we know in kilometer 1 kilometer equals 1000 meter.
يبقى لما اجي اعمل convert from kilometer to meter يبقى we will make multiply. يبقى ال 100 multiply ال 1000 it will be 100,000 meter. Okay. طيب. Number 4. If the length of the regional road is 400 kilometer. اللينث بتاعت الريجنال رود هو ب 400 كيلومتر and the length of the ring road is 100 كيلومتر. يبقى الريجنال رود ب 400 والرينج رود ب 100 كيلومتر. يبقى يا ترى كده اللينث بتاعت الريجنال رود equal how many times من الرينج رود؟ انت لو بصيت هنا هتلاقي في الريجنال 400 يعني equal space times ال 100 بتاعت الايه الرينج رود، صح؟ يبقى انا هنا عندي what times ال 100 يبقى equal 400. هتقول لي 4 هي دي، يبقى 4 times the ring road. يبقى هو هنا عاوز يعرف ان الرينج رود ده او الريجنال رود ده هو قد ايه من الرينج رود. فالريجنال رود هو 400 والرينج رود هو 100. يبقى عشان كده تبقى ال 400 دي هي 4 times الرينج رود. اوكي، دي كانت بالنسبة للفيرست تاسك. انا شايف ان الكويشنز كلها سهلة جدا لو ركزنا ان احنا نحل مش نفهم السؤال ده بيتكلم عن ايه. اوكي، طيب تعال نشوف السكند تاسك. السكند تاسك بتقول لي هنا parade of transporting the royal monuments. طيب التايتل انا مش فاهم ايه الباريد of transporting royal monuments. السنة اللي قبل اللي فاتت كان في حاجة اسمها نقل المومياوات الملكي، هو الباراجراف بيتكلم عن ده. Egypt was able to dazzle the world with an important event related to the ancient Egyptian monuments, where royal monuments were transported from the Egyptian Museum in El Tahrir Square in the middle of Cairo to its new location in the National Museum of Egyptian Civilization in the El Fustat east of Cairo. يبقى هو هنا في الباراجراف ده بيكلمني عن نقل المومياوات اللي تم من المتحف المصري القديم اللي موجود في ميدان التحرير إلى المتحف الحضارات الجديد اللي موجود في مدينة الفسطاط اللي في القاهرة، غرب مدينة القاهرة. طب هل ده أنا محتاج أستفيد منه حاجة؟ لا. تعال بقى نشوف الكويشنز بتاعتي. Complete each of the following. Number 1. If the distance that the parade covered is 7 kilometer يبقى distance بتاعتي هي 7 kilometer. Then this distance in meters. يبقى أنا هنا عاوز أعمل convert زي ما اتفقنا في التاسك اللي فاتت from kilometer to meter. يبقى أنا هعمل multiply ال 1000. يبقى 7 multiply ال 1000 it will be 7,000 meters. That's all. Yes, هو كده بس يا مستر. طيب number 2. If the dimensions of one face of monument's transporting box are 1 meter and 7 meter, then the parameter of that face meter equal space meter. طيب أنا عندي البوكس اللي هتحط فيه الموميا بالفورم ده بالشكل ده، فالفورم ده والشكل ده ريكتانجل. طب ممكن يا مستر تقول لي يبقى الفورم ده، هتقول لي يبقى سكوير. اقول لك جميل. how to know rectangle or square؟ هو قال لي هنا dimension، يعني في 2 dimension يبقى ده rectangle اللي هما اللينث والويدث. طيب هو بيقول لي calculate then parameter. البارامتر of rectangle all of us know parameter of rectangle length plus width all multiply by 2. يبقى يا مستر هنا اللينث اللي هو 7 بلس الويدث اللي هي ال 1 وبعدين هعمل لها تايمز 2. يبقى 7 بلس ال 1 8
و 8 times 2 هتبقى 16 meters. اوكي؟ طيب تعال نشوف question 3. في question 3 بيقول لي هنا teacher if the number of separates question number 3. If the number of spectators for the parade was around 1,556,000 all over the world, then the standard form for that number is what? يعني بيقول لي إن عدد المشاهدين اللي شافوا الموضوع ده كان 1,556,000. فالنمبر هو كده في الوورد فورم، انا عاوز اعملها في الستاندرد فورم. فاحنا اتفقنا ان احنا هنعمل period for 1/100 comma period for 1000 comma period for million comma period for milliard. فالتيتشر قال لي هنا 1 milliard يبقى 1 in milliard، 5 million يبقى دي 5 in million، 56,000 ادي 56. That's all. No, don't hurry up. هنا البيريود دي has no number يبقى must be add 3 0. Why? Because each period must be has 3 digit. فالبيريود دي has no number يبقى must be put 3 0. طب البيريود دي has only 2 يبقى must be put 0 at left. يبقى لازم نحط 0 في الليفت سايد. هنا في البيريود بتاعت المليون هو only 1 digit يبقى must be add 2 0 in left side for million. طب المليارد you can add 2 0 on the left side or we cannot add. Why? Because 1 is the last digit. يبقى الانسر بتاعتي هتبقى 1 0 0 5 0 5 6 0 0 0. هي دي الستاندرد فورم بتاعتي. طيب تعال نشوف نمبر 4. If the parade moved from the Egyptian Museum at 8 o'clock p.m. and stays 40 minutes in its path to the end, then the time that the parade arrived at the National Museum. هنا هي عملت موف، اتحركت من الإيجيبشن ميوزيوم كان 8 p.m. وهي متحركة خدت وقت قد ايه؟ خدت 40 minutes. جميل، يبقى هي التايم اللي هتوصل فيه هيكون 8.40 p.m. يبقى 8:40 p.m. يبقى كده هي التايم اللي هتوصل فيه اللي هتعمل arrived فيه هو 8:40. اوكي، ده كده كانت السكند تاسك. انا مش شايف لغايه دلوقتي ان في بروبلم، صح؟ طيب تعالى كده نشوف الثيرد تاسك. جيزة بيراميدز. هنا بقى الباراجراف ده هيكون عن الجيزة. While visiting Giza pyramids with the help of the tour guide. يبقى انت هنا رحت للتور جايد عشان تقدر تسمعه وتسأله على الأسئلة اللي انت عاوزها. You recorded the following that. يبقى انت بدأت بعد ما سمعت للتور جايد بدأت تعمل ايه؟ recorded، تسجل الكلام ده. The height of the Great Pyramid خوفو. الجريت بيراميد بتاع الهايت بتاعه هو 149 meters. بص بقى عاوز يعمل equal ايه؟ equal how many centimeter? All of us we know 1 meter equals 100 centimeter. يبقى انا هنا هعمل multiply، يبقى ال 149 هعمل لها drop وهعمل add ل 2 0. اوكي؟ طيب second one. The mass of 4 stones was calculated in kilograms. It was as following. الماس يعني الكتلة أو الحجم بتاع 4 stones 4 حجارة
اتحسبت فلقوها بالكيلوجرام بالنمبرز دي 8,092,561 9,208,111 the third one 7,534,786 and the last one 8,650,336. He asked me make what the ascending order, ascending from smallest to greatest. يبقى ال smallest هنعمل from smallest to greatest. طيب تعالى كده نشوف النمبرز بتاعتي. عشان نعمل order أو arrange الفيرست ستيب بتاعتي إن أنا أعمل count the digits for each number. فال first number formed from 7 digits. Second one 7. Third one also 7. Last one also 7. طيب هنبدأ نعمل from left side 8 million 9 million 7 million 8 million. يبقى ال first one هو ال 7,534,786. وبعد ما تعمل له writing اعمل له سلاش كده. بعد كده عندك 8 مليون 9 مليون 8 مليون. يبقى مين ال smallest؟ هي ال 8 مليون وال 8 مليون. طيب before ال 8 مليون في 92,000 هنا 650. يبقى which one is smallest؟ ال 92. يبقى هنا 8 مليون 92,561. ال third one هتبقى ال 8 مليون ال 650,336. last one اللي هي 9,208,111. okay. طيب number 3. if a stone covers rectangular piece of land 12 meter length and 5 meter width then the area يبقى انا عندي rectangle عاوز اعمل calculate لمين؟ للاريا. الاريا بتاعت الريكتانجل هي equal length multiply الwidth. يبقى اللينث هنا هو 12 multiply ال 5. how to make it؟ 5 multiply 2 10 0 and remaining 1. 5 multiply 1 5 plus 1 يبقى هنا 6. يبقى 60 square meters. طبعا في سمعت واحد بيقول لي يا مستر احنا حافظينها 5 times 12 60. اوكي بس هو I prefer don't save it. ما تحفظهاش انت اعملها بالستبس افضل. اوكي طيب تعالى كده نشوف question 4. في question 4 during your trips. Question number 4. During your trip, if you ate 5 sandwiches and the price of each one is 20 pounds, then the total price of this sandwich. طيب انت في الرحلة بتاعتك عملت eat لإيه؟ ل 5 ساندويتش. يبقى انا عملت eat للساندويتش ده والسكند ساندويتش والثيرد ساندويتش والفورث ساندويتش والفيفث ساندويتش. يبقى انا عندي 5. البرايس of each one ب 20 باوند. يبقى ده ب 20 ده ب 20 ده ب 20 ده ب 20 ده ب 20. هو بيقول لي then ايه the total. سمعت واحد قال لي نعمل 20 plus 20 plus 20 plus 20 plus 20. اقول له good وكوريكت مفيش مشكله فيها. بس ليه انا اعمل ده؟ واحنا خدنا حاجه اسمها المالتيبليكيشن وعرفنا المالتيبليكيشن هي ان بيعمل ريبيتد الاديشن. فهنا عامل ريبيتد الاديشن يبقى هعمل 20 تايمز ال 5 واعمل دروب داون للزيرو. يبقى 5 تايمز ال 2 ب 10 يبقى 100 باوند. اوكي تمام. دي كده كانت الثيرد تاسك. تعالى كده نشوف الفورث تاسك نمبر 4. التايتل بتاعتها بتقول لي ايه؟ الرامز رود اللي هو طريق الكباش. عمر and Layla watched the celebration of rebonding of Rams Road.
So they collected information on this road which links Karnak Temple in the north with Luxor Temple in the south. طيب أنا برضو الباراجراف ده مش محتاج أعرف منه حاجة. أنا كل اللي يهمني هو الكويشنز بتاعتي اللي أنا هبدأ فيها دلوقتي. يلا بينا. Help Omar and Layla to finish the following tasks. First one. The length of Ram's road is 2,700 meters and that equals space kilometers and space meter. طيب احنا اتفقنا ان ال 1 كيلومتر هو equals 1000 meter. طيب النمبر ده اللي هو 2700 متر عاوزين نعمل له split to كيلومتر and meter. يبقى انا هعمل looking for where is 1000 the ones tens 107 يبقى ال 2000 يبقى انا هعمل هنا 2 كيلومتر والريميندر بتاعتي هي دي المتر يعني 700 هي دي المتر. يبقى انا عملت looking for لمين؟ لل 1000. ليه 1000؟ عشان احنا كلنا عارفين ان ال 1 كيلومتر equal 1000 متر. طيب number 2. If the number of statues that were found was 807 in the form of the head of the Sphinx and 250 in the form of an arm of a ram, then the total number of statues that were found. أنا عاوز إيه؟ التوتال. التوتال دي من الكي ووردز اللي بتقول لي نعمل بلس. يبقى ال 807 plus ال 250 and then make plus 0 plus 7 it will be 7 0 plus 5 5 8 plus 2 10 يبقى 1557. طب تعالى نشوف question 3. If the base of each ram is in the form of rectangle يعني الفورم بتاعتنا هنا ايه؟ rectangle. Its length is 370 centimeter and its width is 120 centimeter. Then the parameter. All of us we know parameter of rectangle هي equals length plus width all multiply by 2. اللينث هنا اللي هي 370 أعملها plus 120 and then multiply by 2. يبقى أنا هعمل البلس الأول 0 plus 0 0 2 plus 7 9 1 plus 3 4 and then make multiply by 2. Drop down 0 2 times 9 18 8 and renaming 1 above 4 2 times 4 8 plus 1 9. يبقى البارامتر بتاعت البيز هي 890. اوكي طيب question number 4. If the cost of restoring the status by Ram's road is 240 million pounds, write this amount in extended form. expanded form هي المفروض expanded form و standard form. extended form اللي هي expanded form. اوكي طيب standard form انا هعمل 240 هي يا مستر ومليون 60 ادي ال 6 zeros بتاعتي انا كده عملت standard form. طب extended form او expanded form ال2 هنا يا teacher او ممكن نعمل كوما after 3 digit كوما after 3 digit يبقى ال2 دي 100 مليون يبقى 200 مليون. اوكي وبعدين هعمل بلس ال4 دي 10 مليون يبقى هعمل 40 مليون ادي ال 40 مليون وبعد كده كل الديجيتس زيرو فمش هعمل حاجه تاني انا كده فينيشد. يبقى هنا الكويشن ده كان عاوز يعمل الستاندرد فورم لل 240 مليون
و expanded form or extended form. اوكي طيب دي كده كانت تاسك نمبر 4. تعالى كده نشوف تاسك نمبر 5. هنا بقى numbers game. هنا مديني cards. الكاردز دي بيقول لي find different 7 digits number. يعني انا مش هختار digit من دول، انا هعمل 7 different digits. يعني هقول كده 1 بس ايه 7 digit number formed from 7. فانا عندي 1 2 3 4 5 6 7 يبقى دول 7 cards. لو هم 8 هاخد 7 digits منهم. لو هم 9 هعمل 7 بس منهم. اوكي طيب فممكن واحد يقول لي نعمل 1 8 9 2 6 5 4 اقول له كوريكت. في واحد تاني يقول لي مستر طب ما تعمل من الرايت سايد يبقى ال 4 5 6 2 9 8 1. اي حد تاني ممكن يقول لي نعمل حاجه تانيه، ناخد ال 5 وبعدين ال 2 بعد كده ال 6 ال 4 ال 9 ال 8 1 next 1. عاوزين يا مستر نعمل من 8 يبقى 8 9 1 2 6 5 4. يبقى من الكاردز دي انا بعمل different digits 7 digit number. طيب نمبر 2 سمعت واحد بيقول لي ايه؟ بيقول لي يا مستر هو كان هنا طالب مني 5 انت عامل 1 وادي 2 ادي 3 ادي 4 عشان انت نمبر 5 هتجربها بقى مع نفسك زي ما انت حابب. طيب نمبر 2 write the largest and smallest number from the previous digits. يبقى انت هتكتب لي ال largest وال smallest من اللي انت عملتهم. طيب ال largest يبقى انا هعمل ال 9 ال 8 ال 6 ال 5 ال 4 ال 2 ال 1. يبقى ال smallest number 1 2 4 5 6 8 9. طيب number 3 approximate the largest number to nearest 100,000. يبقى احنا عاوزين نعمل له ايه؟ nearest لل 100,000. ده يا مستر ones tens 100,000 10,000 ال 100,000 اللي هي ال 8. طب ال 8 دي يا مستر هتعمل looking for before 8 6 ال 6 يا مستر strong يبقى هتعملها لي add 1 يبقى الانسر بتاعتي 9 9 0 0 0 0. يبقى انا عملت ال 6 0 ال 5 0 ال 4 0 ال 2 0 and forget 1 0. يبقى all digits before ال 8 عشان هي دي ال 100,000 it will be 0. انما اللي after ال 8 هتعملها bring down. طيب تعال نشوف question number 4 and 5. في question number 4 the value of the first digit from the left the largest number. ال largest احنا اتفقنا ادي 9 8 6 5 4 2 1. انا عاوز ال value بتاعت ال first digit منين؟ من ال left. يعني مين؟ لل 9. يبقى ال value بتاعتي هتكون هعمل drop down لل 9 و all digits before 9 become 0. يبقى انا هنا عندي يا مستر كده هتكون ب 900,000. طيب number 5 the difference between the largest and the smallest number. ال difference ده من ال keywords for minus. يبقى انا هاخد ال greatest number اللي هو 9 8 6 5 4 2 1 و under this number هنعمل ال smallest number يبقى دي 1 2 4 5 6 8 9. وابدا اعمل السبتراكشن بتاعتي الماينس بتاعتي 1 minus 8 can't be. Borrow 1 from 2 it will be 1 and 1 becomes 11. 11 minus 9 2. 1 minus 8 can't be, so I will borrow 1 from 4 it will be 3 and 1 becomes 11.
11 minus 8, 3. 3 minus 6 can't be. Borrow 1 from 5. It will be 4. And 3 become 13. 13 minus 6. Count after 6 to 13. It will be 7. 4 minus 5 can't be. Borrow 1 from 6. It will be 5. And 4 becomes 14. 14 minus 5, 9. 5 minus 4, 1. 8 minus 2, 1. 6. And 9 minus 1, 8. اوكي، ده كده كانت التاسك نمبر 5. تعالى كده نشوف last task. last task journey to Ram's route. احنا بقى هنا هنعمل journey to Ram's route. Both Habiba and Salma wanted to take a trip to Luxor to see the Ram's route. So they started searching the offered transportation means and prices, and they found 4 ways to reach Luxor: airplane, train, bus, and ship. If the distance from Cairo to Luxor is to 670 kilometers, then the distance between them in meter. احنا قلناها في التاسكس اللي فات كتير. يبقى هعمل تايمز ال 1000 يا مستر، يبقى هنا 670 وهعمل دروب داون ل 30. طيب number 2. If the price of going from Cairo to Luxor by the plane on Egyptian Airlines is 715 pounds, then the price of going and returning. يعني هو هنا عامل going ب 715، يبقى ال returning كمان ب 715، يبقى البرايس بتاعت ال going and returning يبقى أنا هعمل plus 715 plus 715. في واحد تاني قال لي لأ، ممكن يا تيتشر نعمل 715 multiply 2. أقول له برضه correct. يبقى هنا مستر 5 plus 5 10، 0 and remaining 1. 1 plus 1 plus 1 it will be 3. 7 plus 7 14. يبقى الباوندز بتاعتي هي 1430. طب question number 3. If it takes 5 days to go to Luxor by ship, then the number of hours taken in this trip equals. هي بتاخد كام day؟ 5 day. يبقى أنا عاوز أعمل convert from day to hours. From day to what? To hours. How many hours in day? 24. يبقى ال 24 دي هعمل لها times ال 5 اللي هو ال 5 days. يبقى 5 times 4 ب 20. 0 and remaining 2. 5 times 2 10 plus 2 12. يبقى it will take 120 hours. Okay? طيب question number 4. If the bus has 76 seats and the number of train sets is 3 times the number of bus sets, then the number of train sets equal. الباص عنده 76 sets. The number of train set is 3 times. 3 times من النمبر ده. يبقى هنعمل ال 76 multiply ال 3 عشان نعرف الترين how many sets in train. يبقى 3 times 6 18. 8 and remaining 1. 3 times 7 21 plus 1 22. يبقى number of sets of train equals 228 sets. اوكي؟ دي كده كانت التاسكس بتاعت الجريد 4. اتمنى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اشتراك والتفاعل مع الفيديو من خلال الشير والكومنت، ولو في اي سؤال تسيبه في التعليقات.
أشوفكم في حلقة جديدة. Goodbye and good luck.